الكل جايين. وينه بدري فنجانجي؟ عم يستناك يا سيدي. لازم فتشك كمان. ما في داعي لقلة الأدب، أسلحتنا وتركناها. رح أحكي شوي واطلع. استناني هون عمران. ماشي معلم. بصراحة ما توقعت انه تجي بهالسرعة يا ميماتي. انت بعثت لنا طلب وانا جاي من شان هالطلب. تفضل انا سامعك. انا اجيت لعندك مشان تلغي هالخوة علينا. ايه. وبعدين انت خليت الشرطة تاخذنا. بعدين نحن ما رح نعطيكم الخوة وما منمرق لكم عملتكم هي. من هلا ورايح صحصح منيح انت ومعلمك. شوف ميماتي، أنا حذرتكم بطريقة منيحة، قلت لكم إنه شرف إلكم تكونوا شركاء مع كرجداج، بس ما فهمتوا. نحن ما بينقصنا شرف. لا تقطع حديثي، انتو مالكن أدنى بقوتكن ولا بحياتكن فيكن تهددونا، فهمت علي شو حكيت؟ بكفي انه انا عم بحكي مع واحد صرصار مثلك، يا رح تفهم يا رح تموت. لا تلوت ايدك بدمك ميماتي. نحن ما رح نشارككم، مو نحن يلي بيتاخد منهم الخوة. وتذكر اني مالي صرصار، الصرصار الوحيد هي هالرصاصة اللي جوات المسدس، فهمت بدري؟ ودير بالك على حالك. شو سويت معلم؟ ما سويت شي، حكيت له جسمه. هدول الكم، اعطيني سلاحي.